مساكم الله بالخير وكل واحد باسمه. اليوم بثنا بيكون عن الساعات، معلومات شوي من هالطرف ومن هالطرف، بس إن شاء الله بتعجبكم. موضوع البث اليوم بتكون نبذة تاريخية عن الساعات، وأول شخص يلبس الساعة، وأول شعب يلبس الساعات، وشو السر في لبس الساعة في الإيد اليسار وأغلى الساعات. اعتمدت العديد من الحضارات القديمة على ملاحظة الإجرام السماوي كالشمس والقمر لتحديد الأوقات والتواريخ والفصول قبل حوالي 4000 سنة في مصر والعراق، ومن بعدها في أمريكا الوسطى، ومن بعدها ظهرت الساعات اللي هي الشمعية والمائية والرملية إلى آخره. كانت ساعات الجيب اللي هي ساعات المخبأ كانت مخصصة حق الريايل، أما ساعات اليد كانت مخصصة حق الحريم بس. أول من لبس ساعة اليد في العالم من الريايل هو ألبرتو سانتوس. ألبرتو سانتوس برازيلي الجنسية، مهنته طيار مخترع. احتاج سانتوس أن يحسب الفاصل الزمني أثناء طيرانه من وإلى بطيارته اللي سماها دوموازيل، وهي تعني بالفرنسية الآنسة. طبعا كانت عنده ساعة المخبأ هي، ولكن هو يسوق الطيارة ويلا يطلعها ويرجع مرة ثانية، كانت مسوت له مشكلة. سانتوس قال شو هالمشكلة هذه، لازم أدور لها حل. طلب من صديقه صانع الساعات لويس كارتير، تعرفونه؟ قال له شوف لي حل في هذه الساعة، ساعة المخبأ، أبى ساعة أفضل منها عشان أقيس الوقت. لويس قال له عطني وقت أفكر في الموضوع، والنتيجة كانت سواله ساعة بحزام من الجلد ولها مشبك صغير تلبس في وين؟ في اليد. ازدادت شعبية الساعات اللي تلبس في اليد في الحرب العالمية الأولى، يوم شافوا الضباط أن ساعة اليد أحسن عن ساعة اللي هي ساعة المخبأ في المعارك. وأول من لبس ساعات اليد بعد سانتوس هم الجنود البريطانيين في المعارك. ني حق اللي هي ساعات اليد النسائية. ساعات اليد النسائية اخترعها باتيك فيليب من عقود. ساعة اليد كانت حصرية حق الحريم كقطعة من المجوهرات أو اللي هي السوارة. تم تصميم الساعة لليد اليسار لأن معظم الناس تستخدم الإيد اليمين، لأن النابض يكون على يمين الساعة مع لفة عقارب الساعة على اليمين اللي هو على الخارج نفس شيء. لأن من السهل على الشخص يدور عقارب الساعة باستخدام إيده اليمين بدون يفسخ الساعة. وهناك سبب ثاني، إذا أنت لبست الساعة في إيدك اليمين، إيدك اليمين وايد تتحرك، ممكن تتشمخ أو تخترب.
والسبب الثالث نقول عسكري، ان العسكري يشيل السلاح بيده اليمين ويطالع الوقت وهو مرتاح بيده اليسار. واذا جينا من الناحيه الدينيه، سالوا الامام محمد ناصر الدين الالباني رحمه الله عن حكم لبس الساعه في الايد اليسار، هل فيها تشبه بالكفار؟ قال ما فيها تشبه بالكفار، ولكن خالفوا المشركين. أغلى ساعة من ماركة باتيك فيليب من الذهب الخالص عيار 24، وزنها نص كيلو، وصممت هذه الساعة للمستشار المالي هنري جراف في عام 1933، وكانت قيمتها 11 مليون دولار، وانشرت هذه الساعة في 2014 ب 25 مليون دولار. تعرفون منو كان صاحبها؟ صاحبها الشيخ سعود محمد آل ثاني، جامع الفنون والتحف. وهذه الساعة من أكثر السوع في العالم تعقيد، وانصنعت من 1500 قطعة. ليش الساعة هذه معقدة؟ في أرضية الساعة خريطة السماء والنجوم في الليل. وهذه الساعة تغير توقيتها من دولة إلى دولة ثانية بدون أنت لا تغير التوقيت. هذه الساعة أغلى ساعة من ماركة باتيك فيليب، وسعرها 5 مليون دولار. هذه الساعة فريدة من نوعها، انصنعت سنة 1927، تقريبا من 88 سنة، وهي أول ساعة مصنوعة من الفولاذ. وهذه الساعة سعرها 4 مليون دولار من ماركة باتيك فيليب بلاتينيوم. هذه الساعة انصنعت منها 5 حبات فقط في العالم، ولها خاصية تعرف توقيتات العالم كلها في الساعة. هذه الساعة اسمها ريتشارد ميل، وهي مصنوعة من الياقوت الصلب، ولكن الوقت اللي تنصنع فيه الساعة الوحدة بس 960 ساعة متواصلة بس في تصنيع الماكينة، أما الأجزاء الثانية تاخذ 400 ساعة عمل متواصلة. وهذه الساعة النسائية اللي هي شوبارد، أغلى ساعة في العالم. تعرف كم قيمتها؟ قيمتها 55 مليون دولار، وهي تحتوي على 201 قطعة من الألماس. تعرف أن ساعة أوميجا هي أول ساعة توصل سطح القمر؟ تعرف أنه كان لابسنها؟ رائد الفضاء الأمريكي نيل، أنا أقول يا الربع العيد قرب، اكشخوا. ها يا جماعة، ما مليتوا من وجهي،
بس خلاص بعطيكم معلومات عن ساعة الرولكس، ولكن وانا رايح البيت وقت السحور. رجعنا لكم والوجهة الى البيت ونكمل موضوعنا اللي هو بخصوص ساعة الرولكس. تم تأسيس الشركة في عام 1905 في بريطانيا، واللي أسسها هو هانس وألفريد ديفيدز. كانوا ساكنين في لندن ويستوردون الساعات السويسرية الصنع ويحطونها في صناديق فاخرة، وكانوا يعطون السوع للصاغة يضيفون أساميهم عليها ويحطون حرفين اللي هو الدبليو والدي، وكانت ترمز لأساميهم ويلدزروف وديفيدز. سنة 1908 سجل هانز العلامة التجارية لرولكس وغير اسم الشركة إلى رولكس، ونقل الشركة من بريطانيا إلى جنيف في سويسرا. وهي أول شركة تصنع ساعات يدوية بالشحن الذاتي وغطاء مضاد للماء والغبار، وأول من تضيف التاريخ والوقت وتبين لك توقيتين مختلفين في نفس الوقت، وهي أول شركة تحصل على شهادة اعتماد لتصنيع الآلات الدقيقة لضبط الوقت. طبعا ساعة رولكس هي معرضة للتزييف مثل ما تشوفون، يعني للتقليد، وتنباع في الشوارع والإنترنت. طبعا ساعة رولكس ما تقل عن 17,000 وتوصل 77,000 أو أكثر. وفي الختام نقول اسمحوا لنا على طيلة السنابات، وهذيل الاثنين يقولوا لكم سحور العافية.